السلام عليكم. أنا الطالبة صفاء ياسر المهندس، الصف أولى رابع. اليوم سأتحدث عن الرفق. معظمكم يعرف ما معنى الرفق ومعظمكم لا يعرف ما معنى الرفق. الرفق هو لين الجانب بالقول والفعل والأخذ، وهو ضد العنف. أنواع الرفق: الرفق نوعين: الرفق بالإنسان والرفق بالحيوان. أمثلة عليهم: من ذا يكافئ زهرة فواحة أو من يثيب البلبل المترنما.